عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شلون ان شاء الله زين. وياكم محمد من قناة محمد عراق. اليوم راح اشرح لكم Modern Combat ال 5، طبعا المنظار او القناص الحراري، يعني ما شاشة حرارية الاخضر. هذا الناس من تقنص يعني من تذب المنظار، فايش راح يصير؟ راح يخرج من اللعبة. السبب هذا من التحديث، وجبت لكم الحل ان شاء الله. بس لازم من تسوونها كل ساعة ترجعون تتأكدون، كل لعبة تلعبوها ترجعون تتأكدون ان شاء الله عن شنو لا من تقنص لا يخرج من اللعبة. هسه طبعا راح اشرح لكم اياها، بس ما راح اسوي game ولا هاي، بس انتو سووها وان شاء الله انا مجربها اكثر من مرة، مجربها صايرة، بس انتو اذا ما صارت عندكم بس قولوا لي مثلا ما صارت، وانا ان شاء الله اشوف لكم حل غيرها. بس هي والله العظيم طريقة مضمونة، 100%. لا حد يجي يقول قديم ويذني، حبيبي انا ادري بهاي السالفة قبلك خوش، بس شنو اشوف ناس جاي، مثلا انا شريت فيديو على وقت اضافي ما مكان سري، يجي واحد يقول قديم شنو، حبيبي ادري قديم وادري كل زين قديم، بس ناس طلبته حبيت افيدها. هسه انت تعرف ايش اكو حاشر روحك بالنص، تحط خشمك بالفيديو. انا والله راح اخبر الناس. مثلا هنا هذا وعلى هذا تخلي عليه، بعد ما تروح تسوي game تروح على الضبط على الصوت، هاي الافضل تحولها جودة افضل، بس لا اكو موافقة وتخليه هو يطب للعبة، مو انت تطب عليه، او يخرج يرجع يطب. وجربها اذا ما صارت تعال قل لي ما صارت، خوش، ولا حد يقول لي ما اخذها من فلان ما اخذها من فلان. شرح انا انت اللي اشوف، مثلا انا مو متابع بجروب ظلام الحرب، اعرف اشوف اي واحد مثلا يطلب مكان سري، يطلب شغلة عنده خلل، انزل هاي الحل مال المشكلة، واللي عرفه رجاء لا يتجاوز بالفيديوهات، اقول لي قديم، انا ادري به قديم، حتى لو ما كان قديم وكان جديد وما حد يعرفه، خليه يستفاد. هو القديم خليه هم يستفاد اذا كان ناسي واذا كان هم ما يعرف. هسه جربوها وشوف، بس خل اذا تبدون نجربها لكم. هسه جربوها بجيم بالفصول، فصول فيديو طول 5 دقايق 6 او اقل او اكثر بعد ما ادري. فعليها صارت ايش مو حلو، صارت كلها تشارك بيها، وحتى اللعب صار مو حلو بهاي الشخصيات، لأن كلها قامت تستخدم نوبي، يقول حتى طريقك ما يشوفه، بس تطلع راسك انقتلت. والله ما يوان، طلبت كله جاي استخدم قناص احسن شي، او تلبقه وراجي ما تلبقه، والله حتى ما اقدر اكتلك. جربها، لا العب كله قناص، اصلا نوبي نفسهم، عرفهم نوبي طيح حظهم انت بالقناص. حط هاي الشاشة حراري، شاشة حرارية من شاشة حراري، وقنص بيهم ويقوم لابق، صعد فوق السطح فوق شي شاشة حرارية يطلع لك حتى المختفي ولبقه. هي ابن الزعيم العسكري عاشت في عدة دول قبل أن تنتقل لتعيش في الولايات المتحدة الأمريكية. لتنطلق في مساحة عسكرية، لتنطلق إلى غير إلى أضغط. طبعا إذا عجبكم الفيديو سووا like، وإذا ما عجبكم سووا dislike، لا تنسون الاشتراك بالقناة. نصيحة عليكم، شوف ما يخرج هسه، بس إذا تخليها الأفضل راح يخرج. شوف هسه يقدر يلعب عادي، شوف حتى اللون يتغير ما شو اسمه. شفت ما عليه أي شيء. شفت شلون حلو، بس إذا تحطها أفضل تصير مو حلوة، قبل يخرج. حتى التقنيص مالتك يصير كلش حلو. حق بعد الفيديو هنا عم لا اطول عليكم، شنو خرب قصتك شنو؟ يلا شفتوا طبعا هذا المنظار يشتغل وما بيه اي شيء. واذا عجبكم الفيديو بس ما قلت لكم سووا لايك، لا حد يجي يتجاوز ويقول لي قديم، سالفة قديم ترى اكرهها. انا ادري بالفيديوهات اكو مثلا بعضهم يعرفونها، واكو بعضهم ما يعرفونها. وانا قلت طبعا حكيت هذا الشي، انا حكيته بالفيديو فما داعي اكرره. وان شاء الله استفاديتوا من الفيديو، والى اللقاء، مع السلامة.